بريطانيا تفاجئ أسماء الأسد. خبر هام عن حل الأزمة السورية. نظام أسد يهين تاريخ جامعة دمشق، ومنشور شحاذة لرئيسها يكشف المسطورة. النظام السوري يرفض خزينته بمصادرة أموال غير مشروعة. السلام عليكم متابعينا في نشرة جديدة. سؤال النشرة: هل أسماء الأسد هي الحاكمة الحقيقية لدولة سوريا؟ لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. والآن إلى تفاصيل النشرة. أعلنت وزارة الخزانة البريطانية عن رفع العقوبات المفروضة على طريف الأخرس رجل الأعمال وعم أسماء الأسد زوجة رأس النظام السوري بشار الأسد. وأوقفت الخزانة البريطانية بموجب قرارها هذا تجميد أصول طريف الأخرس المعروف بتمويل النظام السوري في حربه ضد المعارضين السوريين. وأكدت وزارة الخارجية البريطانية ورصدت الوسيلة أن هذا الإجراء جاء بعد مراجعة عادية لعقوبات المملكة المتحدة المفروضة بموجب قواعد المجموعة الأوروبية للتعاون الإقليمي التي تم تبنيها عام 2019. وأفادت صحيفة التلغراف البريطانية الثلاثاء بأنها المرة الأولى التي تشطب فيها الحكومة البريطانية اسم شخص من قائمة العقوبات المفروضة. وكانت الحكومة البريطانية قد ثبتت القواعد الجديدة بعد بريكسيت لدعم العقوبات ضد الأفراد المرتبطين بالنظام، وتضم تصنيف شخص بارز يدير أو يسيطر على أعمال في سوريا. وأضافت الصحيفة أن علاقات عائلية تربط مؤسس مجموعة الأخرس بزوجة بشار الأسد أسماء الأخرس الأسد. وسبق أن ذكرت وسائل إعلام بريطانية أن طريف الأخرس ملاحق قانونيا لعدم تسديد مبلغ مالي يترتب عليه لشركة أمريكية. وفي عام 2014 أصدرت المحكمة العليا البريطانية حكما بسجن الأخرس سنة كاملة. وكانت المحكمة البريطانية قد اتهمت الأخرس بإهانة المحكمة لعدم دفع 26 مليون دولار إلى شركة أمريكية ضمن إطار صفقة متعلقة بصادرات غذائية إلى سوريا. أكد المسؤول الأممي السابق رمزي عز الدين رمزي أن التوصل إلى تسوية للأزمة السورية ليس مستحيلا إذا توفرت الإرادة السياسية للتحرك على مسارين داخلي وخارجي. وقال رمزي وقد شغل سابقا منصب نائب المبعوث الأممي السابق إلى سوريا ستيفيان دي مسترورا إن المسار الداخلي ينطلق من التنفيذ الخلاق للقرار 2254. وأضاف بمقال لصحيفة الشرق الأوسط رصدته الوسيلة أن ذلك يتطلب معالجة مسأليتين أساسيتين ثم حتى الآن تجنبهما في العملية السياسية. وأشار على أن الأولى تحديد الإصلاحات السياسية والاقتصادية المطلوبة لتنفيذ القرار 2254 وصولا إلى انتخابات حرة ونزيهة، والثانية تحديد مفهوم الانتقال السياسي. ودعا رمزي إلى مبادرة عربية للتعجيل بالتسوية في سوريا مبنية على خطوات بإطار صفقة متكاملة تشمل إجراءات إصلاحية ملموسة من قبل النظام لتنفيذ القرار 2254 وربطها بإعادة الإعمار. وأوضح أن المسار الخارجي يكون فيه التركيز على وضع حد للتدخلات العسكرية الأجنبية في سوريا، الأمر الذي يتطلب اتفاقا بين موسكو وواشنطن، وهو شرط وإن كان ضروريا إلا أنه غير كافي. وأكد أنه يتوجب على الدول العربية ممن لها مصلحة مباشرة باستقرار الأوضاع في سوريا مثل مصر والعراق والأردن اتخاذ خطوتين عمليتين. وتابع أن الأولى طرح مبادرة حول سوريا تدفع كلا من واشنطن وموسكو إلى وضع الأزمة في أولوية متقدمة في الحوار الدائر بينهما، والثانية وضع مسألة الوجود الإيراني والتركي على جدول أعمال المحادثات. ولفت رمزي إلى أن ذلك سيتطلب أيضا تناول هذا الموضوع بين الدول العربية ودمشق ارتباطا بمسألة إعادة الإعمار، كما شدد أن التفاعل بين المسارين الداخلي والخارجي من شأن تدعيم فرص نجاح التسوية في سوريا. كشف منشور لرئيس جامعة دمشق محمد يسار عبدين الحالة المزرية التي وصلت إليها جامعة دمشق، إحدى أعرق الجامعات في الوطن العربي خلال السنوات الأخيرة في ظل حكم نظام الأسد الذي بدأ وكأنه ينفذ أول شعار طرحه ضد السوريين الأسد أو نحرق البلد على أكمل وجه. وجاء في نص رسالة الشكر التي عدها أكاديميون وسوريون رسالة إهانة غير مسبوقة لصرح علمي عريق الآتي: تتقدم جامعة دمشق ممثلة برئيسها محمد يسار عبدين بالشكر الجزيل لكل من جامعة الشام الخاصة وجامعة الرشيد الخاصة والقلمون الخاصة على الهدايا القيمة التي قدمتها لجامعة دمشق، وهي عبارة عن آلة تصوير
عدد 2 مقدمة من جامعة الشام، و4 بروجكتورات لأغراض تعليمية مقدمة من جامعة الرشيد، وآلة تصوير عدد 2 مقدمة من جامعة الرشيد الخاصة. ولم تقتصر الرسالة على الشكر، بل تعدت ذلك لتصف تلك الهدايا التي تفتقر إليه أعرق جامعة سوريا رغم أنها باتت متوفرة في محلات السوبر ماركت بأنها أحد ثمار التعاون العلمي والأكاديمي. فقد ذكر رئيس الجامعة في ختام رسالته: وتأتي هذه المبادرة في إطار التبادل العلمي والأكاديمي بين الجامعات الحكومية والخاصة لدعم جودة الأداء التعليمي، بما ينعكس إيجاباً على منظومة التعليم ونهضتها. هذه الرسالة استفزت العديد من الأكاديميين السوريين، معتبرين أنها إهانة كبيرة لواحدة من أعرق الجامعات في الوطن العربي. ولسان حالهم يقول: أيعقل أن تصل جامعة يقرب عمرها من 100 عام إلى افتقادها لآلات تصوير، بينما هناك جامعات صغيرة لا يزيد عمرها عن سنوات تمتلك مخابر ومعامل تحتوي أحدث التقنيات لتدريب وتعليم طلابها. وفي تعليقه على الموضوع قال وزير الزراعة السوري الأسبق والأكاديمي نور الدين: خبر أكاديمي موجع حد الألم والصراخ. أيليق بك يا جامعة دمشق العريقة تلقي الصدقات والمعاونات من الجامعات الخاصة وأموال معظم مالكي الجامعات الخاصة، خاصة من بعض كبار مسؤولي الدولة والحكومة ورؤساء الحكومة السابقين معروفة المصدر. وأضاف: أما أن لكم تعرفوا لماذا الجامعات السورية العريقة خارج التصنيف العالمي لاعتمادية الجامعات. ثم تساءل في ختام منشوره الذي كتبه على صفحته الشخصية بأسلوب استنكاري: هل هذه الهدايا حقا تنسجم في إطار التعاون العلمي والأكاديمي؟ كما لاقى الخبر سيلا من الانتقادات من رواد مواقع التواصل الاجتماعي، فمنهم من وصف منشور رئيس الجامعة برسالة الشحاذة، وآخرون عبروا عن حزنهم للمستوى المهين الذي وصل إليه التعليم في سوريا في ظل حكم مافيات الفساد والقتل. تحدث رئيس محكمة الجنايات المالية والاقتصادية في دمشق نظام دحدل عن استرجاع المليارات إلى خزينة الدولة من شركات صرافة سحب الترخيص منها، لكنها ما زالت تزاول مهنة الصرافة بطريقة غير مشروعة، ومن شركات وهمية ومن فاسدين في القطاع العام ومن المتعاملين بغير الليرة السورية. وقال دحدل في تصريح لصحيفة الوطن المقربة من النظام إن معظم الحوالات المالية غير المشروعة تأتي من دول الخليج وتركيا، ويتم التواصل عبر أرقام دولية خاصة تفعل عبر الإنترنت وتوزع الأموال تبعا للأرقام المرسلة إليهم. وأضاف أن حكومة النظام سمحت وفق قوانين واضحة لشركات الصرافة المرخصة بالسماح بتحويل الأموال بالتنسيق مع المصرف المركزي، وبالتالي فإن أي تحويل للأموال خارج هذه الشركات المرخصة يعتبر الحوالة غير مشروعة، سواء كانت من أشخاص أم شركات وهمية. ولم يتحدث دحدل عما إذا كانت هذه الأموال بالليرة السورية والدولار الأمريكي أو قيمتها سوى قوله إنها مليارات. وكان مصرف سوريا المركزي أغلق العديد من مكاتب الحوالات المالية الداخلية في محاولات لضبط سعر الصرف المتدهور خلال السنوات الماضية، وبذريعة أن هذه الشركات تنفذ حوالات مالية خارجية غير مرخص لها القيام بتنفيذها ومجهولة المصدر. وفي تموز الماضي سمحت الهيئة الناظمة للاتصالات والبريد في سوريا بالتنسيق مع المصرف المركزي بافتعال بعض فروع شركات الحوالات المالية الداخلية المجمدة ترخيصها لمدة مؤقتة لتسليم حوالات عالقة لديها أو ارتجاعها من قبل المرسل. ويلجأ سوريون في الخارج لمساعدة ذويهم في مناطق سيطرة النظام ماليا عبر حوالات يرسلونها لهم، لكن الفارق بين سعري الصرف الرسمي وفي السوق السوداء يدفعهم لإرسالها عبر السوق السوداء. ودفع ذلك النظام لتجديد التعامل الأمني مع مكاتب الحوالات والأشخاص غير المتعاملين مع مكاتب الحوالات والصرافة المرخصة من النظام لتأثيرهم على أسعار الصرف في سوريا.